احنا فرحانين بزاف بهذه الذكرى، وجيت للدار البيضاء هنا باش نحتفل مع اختي ووليداتها، وحنا مخرجينهم دابا باش نكسيوهم. ثمن عادي ديال الدراوش، يعني ما كاينش شي ثمن عالي ولا، مهم عادي ديال الدراوش. تتكون الحلوى، تناكلوا الحلوى مع العائله، كنوجدوا بحال هكا اليوم في الليل كنوجدوا كيكه لي غاطو داكشي على حساب غدا في الصباح، واللي غيمشي يصلي يمشي يصلي، واللي غيبقى في الدار غيبقى في الدار. وصافي، وكنديروا كسكسو بالنسبه للغدا، كنهني جميع المغاربه. وكنتمنى من اخ نوش ينقص لينا شويه في الاسعار بالنسبه للمعيشه، شويه ولات قاصحه على الدرويش، ما بقاش قادر يعيش. مناسبه دينيه المهم كيتجمعوا فيها الاهل والاحباب، وبنادم كيحيي فيها صله الرحيم، وتنتمناو الدخول على هاد الذكرى، الدخول على جميع المسلمين بالصحة والراحة، وكل عام وانتم بخير. كلو العادات ديالهم، أي منطقة مشيتي لها كتلقى العادات ديالهم والتقاليد ديالهم في شكل. كنحتفل بعيد الميلود مع دارنا مع الأهل ديالنا، كنبقى الفطان، كنمشي عند لافامي ديالي. ماشي كلشي، كاين اللي كيحتفل بيه وكاين اللي ما كيحتفلش بيه، على حساب ما عرفتش علاش. قول لهم عيد مبارك سعيد. مناسبة جميلة ومحبوبة عند جميع المسلمين، فنحن ننتظر هذا اليوم بكل شغف وسرور وسعادة واطمئنان وحبور للتلاحم والزيارات وقراءة القرآن في المساجد. نعم، لا زالت أغلب الأسر تحتفل بهذه الذكرى ويتبادلون الزيارات ويلبسون الزي الجديد خاصة منهم ويفرحون بها الأطفال. فهنا خصكم تكاثروا وتكون الزيارات، ولكن عرفتوا واحد جوج ديال الخطب خاصمين دخلوا في هذه المناسبة ديال الرسول صلى الله عليه وسلم، راه ما تيبغيش هذا الشيء. عيد مبارك سعيد، ولكن العيد ديال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل اللي تيحتفل به، وكل اللي ما عندوش كل اللي تيبغي يجبد يفرح وليداته، وكل اللي ما عندوش ما تيبغيوش، بحال هكايا على الجاز. كل اللي تيبغي يصايب الحلوى، كل اللي تيبغي يشري بزاف د الحوايج تيديرهم تصايب الحلوى درا صافي. مرة نديرو كسكسو في العيد، مرة كل واحد على حسب استطاعة ديالته، بحال هكايا. ولدي ما كسيتو على الناس اللي تيشريو ليا، تيفرحوها ما تيعطوني الحوايج، تيفرح ملي تيعطيو الناس الحوايج تيفرح بحال هكايا. شكرا عليكم، الله يجازيهم بخير، بحال هكايا تيفرحوا ليا الدري، تيشريو لي الحوايج حتى هو تيفرح، تيفرح بديك الحوايج تيلبسهم، تيفرح تيقولوا لي راه تيشريو لهم ليا المحسن، بحال هكايا الناس تيشريو لي ما عمرهم خيبهم.